قبل ما أشرح لكم لجيب لكم القصة اللي صارت معي حتى ناخذ منها درس. أنا درس أخذت منها درس كل حياتي. كان الله يتغمد برحمته في الصالحية في أبو قاسم النفاخ، رجل كان زكرتية، لكن كان زكرتية الصالحية كلها. كان رجل ربي عز وجل أكرم، الله تاب عليه وصار من المحبين. فمرة قال لي: شو رأيك اجمع لك هالزكرتية تبع الصالحية؟ قلت له: والله هذا اللي أنا بحبه. قال لي: بكرة عندي. جمع الزكرتية، الله يتغمده برحمته. منهم أبو خاطر، منهم عصفور الصالحية، ومنهم يعني زكرتية كانوا الواحد بنحسبه ب1000. كان قعدت معهم عم أحاكيهم، عم ببحث معهم كموعظة وتذكرة. وإذا واحد منهم شعل سيكارة، طلع في إيدي: والله يا شيخي، قال لي: والله أنا عند الله ما بسوى هالشريقة الكبريت المحروقة. قال لي: هي ما بسواها عند الله. أنا أهل الله يغفر لي. طلعت على نفسي، مين أنا بقى؟ هذا بقوته بعنفوانه وشبابه ما بسوى هالكبريت المحروقة. قلت له: لا تحتقر نفسك، لعل الله أن يغفر لك ما قدمت وما أخرت. الثانيات اللي قاعدين قالوا لي: لا، نحن إذا تبنا الله بيغفر لنا، باب التوبة مفتوح، الله بيغفر وبيرحم. حاصل ما قمنا من المجلس إلا تايبين بفضل الله توبة. يلي طالع السيكارات فرطها، ويلي طالع الخمر قال والله ما بيت اشربها، ويلي طالع الحشيش قال والله ما بيت دوقها. خلصنا الجلسة. بعد أسبوع يلي حمل الكبريت توفى. شافوا أبو قاسم في المنام، قال له: ما فعل الله بك؟ شو صار معك؟ قال له: لك اسكت، الله غفر لي وغفر لكم معي. لك شو عم تحكي؟ قال له: والله كلياتنا اللي كنا قاعدين مع الشيخ كلنا غفر لنا. وجعلنا من أهل الجنة. قال له: أنا؟ قال له: أنت زعيمنا بالدنيا وبالآخرة. أبو قاسم سمع الرؤيا، لكن بيعرفني بنزل على الجامع، استناني بالطريق وأنا مارق. قال لي: كرمال الله دقيقتين بدي وقف معك. أهلا وسهلا. قال لي: فلان هيك هيك صار. قلت له: صحيح، وأبشر والنبي رح يبشرك فيها كمان. طلع هيك طلعت معي، قلت له: النبي رح يبشرك فيها كمان. بعد يومين رحمة الله يا ابني واسعة. تساع كل الخلق. بعد يومين شاف النبي عليه الصلاة والسلام في المنام، قال والله يا رسول الله قال لي إنك بدك تيجي تزورني. قال له المغفرة صحيحة إلك ولهون وللي كانوا قاعدين مع الشيخ. قال له وشيخنا؟ قال له شيخكم معه. لا. ببركة التائبين تتوب علينا يا رب. ثاني يوم بالطريق والله كمان قال لي والله النبي وصاني فيك، والله النبي رحمة الله عليه، غفر الله له ولهم جميعا. والله يا ابني أنا ما بسوى شيء، لكن إذا أراد الله أن يظهر فضله عليك خلق الفضل ونسبه إليك.